السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كما عودتكم دايما بالوصفات والخلطات السهلة والبسيطة. اليوم جبت لكم وصفة للتخلص من السعال أو الكحة بمكونات موجودة في كل بيت. كما راكم تشوفوا عندي قهوة اللي نطيبوها دائما، وعندي زيت زيتون يعني حرة. كما راكم تشوفوا هذو هما المكونات اللي نحتاجوها. راح نعطيكم بديل زيت الزيتون إن شاء الله. يعني الطريقة سهلة كما راكم تشوفوا. يعني نحطوا ملعقة صغيرة من القهوة. الكمية هذه راح تعتمدوها يعني يوميا، يعني تستعملوها يوم كامل. نضيف ملعقتين من الزيت حتى نتحصل على قوام عفوا سائل او السيرو كما احنا نقولوا له. بهذه الطريقة، هذا الشكل نتحصلوا عليه بهذا الشكل. الكمية هذه راح نستعملوها يعني ليوم كامل، صباحا مساء وليلا. وهذه الوصفة يعني معتمدة عند الأخوات، يعني مجربة، وإن شاء الله تنال إعجابكم وتجربوها. كما نعرفوا للقهوة فوائد كبيرة نتجهلوها، لكن يعني استعملناها للشعر، استعملناها للجسم، استعملناها يعني لكل أشياء. أنا حطيت لكم قبل هذا يعني فيديو قصير عن القهوة والتخلص من الارتجاع المعوي. هي وصفة طبيعية، ما راحش نضرنا، ما راحش يعني إلى ما نفعتناش. كما راكم تشوفوا هذا هو القوام اللي نتحصلوا عليه. ونعملوها يعني إذا كشفناها يعني بردت نعملوها في حمام مائي. أما عن بديل الزيت الزيتون نقدر نستعملو السمن الحار، السمن الحار أو السمن يعني البلدي، ونستعملوها عادي. كما راكم تشوفوا يكون السمن يعني حار. هذه هي الطريقة الصحيحة لهذه الوصفة. إن شاء الله يعجبكم وتجربوها، وربي يشفي كل مريض يعاني، خصوصا في هذا الوقت رانا كامل يعني نعاني من السعال، من الكحة. إن شاء الله ربي يشفيكم، آمين. سلام.